كاينه واحدة اللقطة برك. تسمى كي تشوفها تبان لك normal. التوانسة كي يدخلوا هنا في الحدود في عهد بوتفليقه، واش يقولوا الشعار؟ مثلا كي تشوف كيما هاك تقول قضية في sachet عادي. حنين جينا لك جينا. خاطينا. عشان نجول التوانسة كي يدخلوا هنا في الحدود في عهد بوتفليقه، واش يقولوا الشعار تاعهم؟ في عهد بوتفليقه دخلوا من طفله من تونس. بوتفليقه يا الحنين جينا لك جينا. مرحبا. عشان نجول التوانسة كي يدخلوا هنا في الحدود في عهد بوتفليقه. سامعني صورت لكم غير هذه برك، ما نحبش نصور ولا من تما عجبتني الفكرة حبيت نبارطاجيها معاكم. من تونس حبت تدير الخير بعثتها للجزائر هنا، تما غير وسيط، تما لحقتني القضية، تما هي شافت النداء بعثت لي القضية باه نوصلها لها، وبربي الامانة تاعك راهي وصلت، الامانة تاعك راهي وصلت على اكمل وجه، وربي يحفظك وربي يبارك فيك، ومازال الخير في الدنيا كل، وتحب دير الخير دير الخير، فهمت ولا لا؟ من دولة لدولة، والحمد لله درت نداء وحده الخطرة بده من المغرب وبعثوني لهنا، من المغرب يبعث للجزائر، ومن الجزائر كيف يبعث للمغرب، ومن الجزائر يبعث لتونس. بارطاجونا الحوايج الملاحة، حوايج الخير كما هكا، ما تبارطاجوش لينا الحوايج اللي مش ملاحة ولا دير الفتنة ودير جظه ودير منها، فهمت ولا لا؟ مالا خاوتي هذه فرصة، الدنيا عيد، الدنيا عواشر، طلع جارك، طلع اخوك، طلع اختك، المحبة بين بعضاكم، ديروا الخير، هزني ونهزك، نشوف جاري ما عندهاش انا نوكله، ما نساليش حتى تجي ناس اخرى توكله، جاري انا اولى بيه، خويا انا اولى بيه، اختي انا اولى بها.